لا لا، راك عارفني السي محمد، والله لا، والله الا راه سنين، هذا ماشي دابا عاد. 2 كيلو 400. ها هو هذا، ها. مرحبا بكم. 2 كيلو 400. 8 كيلو تخويها السي محمد بارك، ولا ما نلقاش شي حاجه. شو دابا؟ يلا والله ما عندي، صافي. كلشي انا. صافي، المهم 8 كيلو. الا كانت شي حاجة مرة اخرى قولها ليا باش 8 كيلو ياك السي محمد؟ صافي، راه والله الا عبرها ليا العطار هذا وهذا. لا والله الا ربي شاهد عليا السي محمد. يلا الله يعاونك، الله يعاونك، الله يرحم لك الوالد، ربي يخليك، راني عارفه شنو كاين. يا ويلي ما عقلتش فين حطيت الساروت، يا وطلعت الساروت من يدي يا سيدي ربي. شو السي محمد، ما نعرف فين طلقت كاع الساروت ديال الدار. يا والله. هيا هاي. يرحمك بها الوالد. يلا شتا. لا والله الا كندير فيها السي محمد ماشي. شو مالين الفقرة نعطيو فيها. حق عاود نسيت انا. يا سيدي ربي. المارشي كي داير اليوم ديال التصوار الجنوبية. هذا المارشي لداخل، كاين نعاود شي خضاره هنا برا. انا ندورو شوية نشوفو شوية. هانتوما كتشوفو هاد البلاصة هادي ديال الخضرة، خضاره فيها كلشي هنايا. نعم وي، ها انتم معايا دابا، انا كندوركم نصور معاكم. ها انتم تشوفوا البلاصة اللي رحنا فيها. هذه هي الجامع بيت الله، ويعمر قلوبنا بالله يا ربي، امين يا الحبيب. جيت عاود وليت من الطريق النيت، خديت الصابون البلدي. دير لي درهم ديال الصابون اللي بلديه. درهم يا درهم درهم درهم. قدامك صغير فيك عتصب.